يا ايوب، راهم خونوا لك la chaîne. يا ايوب، الكهول طغاو. يا ايوب، غدوة تدخل تقرا. السلام عليكم خوتي، ان شاء الله تكونوا ملاح. راني وليت لكم فيديو جديد مور غيبه تاع سمانه. يا ايوب، راك في شهرين ما حطيت فيديو، راك قريب تولي recherché. Éditeur، دير خدمتك واسكت. المهم خوتي، هذا فيديو غادي يكون فيديو خفيف، غير باش تعرفوا بلي وليت اليوتيوب وما نسيتش ال mot de passe تاع la chaîne تاع اليوتيوب تاعي. وماذا بيكم حمبوكم ما تقعدوش تسبامولي هذاك الهاشتاغ تاع سلفادور ارحل. اليوم عندنا sujet spécial بزاف، ماشي spécial اللي تاكله، لا، زعما ما فهمتهاش. المهم اليوم عندنا sujet spécial بزاف parce que اليوم غادي نهضروا على شوية حماس، فاهم، باش تتحمس على الفيديو. ما باش يخلصوني بزاف باش ندير هاد الصوالح، على بالك تماني نديرهم plaisir من عندي. اليوم غادي نهضروا على الدخول المدرسي. نبداو نهار 21 سبتمبر 2025، النهار اللي normalement كاع الشعب يدخل فيه، كبير صغير بز، اي واحد تعرفه غادي يدخل يقرا في هذا النهار. ايوا تلقى الناس هكا محسنين انتيك، لابسين انتيك، بصح انا غير فت من الباب تاع ال lycée. شميت ريحة العبودية، شميت ريحة السوايع physique مخلطة مع زوج سوايع علوم في المخبر في هذاك الكرسي تاع القهاوي. شوف، الحاجة الاولى اللي درتها مور ما دخلت ال lycée، رحت direct نحوس على صف نوقف فيه. اي الصف الاول اللي لقيته قدامي رحت وقفت فيه. ما نعرف تا واحد تما، بصح اي غير نوقف مع عباد ما نعرفهمش ولا نولي نقعد ندور وحدي كيما المهبول. ايا ما كنتش غير انا اللي خمت كيما هكا، صحابي تاني موراها جاو، ايا وتاني وقفوا معايا في الصف اللي انا وقفت فيه. اي حاجة اللي روماركيتها وانا واقف في الصف، نافورة بناولنا نافورة، وماشي اي نافورة، بالك تحسبها كيما النافورة هذوك تاع برا، هذوك تاع اللي يديروا منا، ما كاش، لا، نافورة شغل مديورة تتعمر بسبالة، الا انقطع الماء تنقطع النافورة. ونزيد نعطيكم spoiler خفيف، النافورة مور سمانة ولات كحلة. والحاجة اللي تكررت في الدخول المدرسي complet هي هذيك التصميرة اللي صمروك فيها لمدة نص ساعة، هو يهضر في sujet ما كاش كاع منه، يقولك باللي نتوما لازم تستحافظوا على ادواتكم وتستحافظوا على نظافة القسم. و problème كويس سمعت هذه الهضرة ما سمعتهاش، واقف في باطل يخدموا بواحد ال baffe، يسمع غير اللي راه يهضر برك، غير اللي يهضر. شتر اللي رافد المايك رافده في باطل، ما عندك ما دير بال mic parce que ال baffe اصلا ما يسمعش، وإلا سمع يسمع بالتخرخيش. مور نص ساعة تاع هضرة طلقونا، انا غير سمعتها قال بالتوفيق، قلعت نجري، طلعت direct deuxième étage في الدروج نحوس على كلاستي، parce que عبالي بلي موراها غادي التلاميذ يبداو يطلعوا، غادي تتخلط، غادي كل واحد يبدا يحوس على كلاستي، غادي يصرى فوضى. Problème هنا صارت لي الحشوه، تعرف الحشوه، ماشي حشوه، حشوتين، parce que الحشوه الاولى ماشي غير انا اللي خممت في هذه تاع فكرة انك تطلع بكري باش تحوس على كلاستك، الشعب قاعد دار كيفي، الشعب قاعد طلع في وقت واحد. الحشوه الزوجة قعدت انا التالي باش صبت كلاستي، الشعب مور ما كاع الشعب دب Stop it. Get some help. براك عرف ورا تخلو كاع، انا قعدت برا نحوس على كلاستي. موراها وين لقيتها؟ وين؟ شوفوا، انا مين طلعت الدروج فيريفيت الكلاسه الاولى اللي هي كلاستي، بصح انا سكيبيتها، حسبت روحي مانيش في القائمة، كانت نقرا ما قريت اسمي، واسمي كان في القائمة، تسمى ديك كلاسه قلت امبوح هذه كلاستي. مور ما درت في كاع الكلايس، كاع عيط لي صاحبي قال لي اي ايوب اروح كلاستنا هاله، اسمك راه مكتوب، ما قريتهاش ولا؟ ايا تما انا قاعد نخمم اش راني ندير انا. ايا مور ما صبت كلاستي ودخلت الكلاسه، اي حاجة الاولى اللي شفتها كراسة ما كاش، كلاسه خاويه. يا ودي الطوابل وما كاش. انا قاعد هكا حبست، وقفت عند البابا قاعد نخمم دروك انا شنو ندير؟ فرش حصيره، نبني tente، نتشارك البيرو مع الاستاذ؟ ما فهمت. ايه بعد قلت لنا استاذه روحوا جيبوا طوابل وكراسه من الكلايس الاخرين. ايه وتاني انا قاعد حبست وقاعد نخمم في عقلي. إيه شو جتني هذيك العبارة تاع "Ah shit, here we go again، الطلبة is back". ما كاش حاجة نكرهها في l'école اكثر من انه يخونوا لي كرسي. ايوا تتوبليجي عليا، تتحتم عليا باش نخرج ونحوس على كرسي. ايا رحت ديت كرسي، وليت لكلاستي، جمعت. موراها تفكرت شاه ما كاش طابله، راني بلا طابله. زعما دبرت كرسي، زعما دبرت طابله. مور ما رحت انا وصحابي، دخلت عند كلاسه vraiment ما نعرفوش، ما نعرف حتى واحد، لعبتها مهبول. دخلت رفدت كرسي، درت هذيك المشية تاع مايكل جاكسون. ايا مور ما دخلت لكلاستي كانوا واقفين ثلاثة تاع الاساتذه، واحدة ميكانيك، واحدة électrique، وواحدة هندسة طرائق. ثم قسمونا على ثلاث صفوف، قالوا لنا بلي كل شعبه normalement تقعد في صف. خوتي، من كثرة اللي كان كاين بزاف عباد يقراو technique maths mécanique، الصف الاول تعمر والزوج تاني تعمر، عمرنا زوج صفوفه. الصف الثالث قعدوا فيه هندسة الطرائق و électrique في رحبه. مور ما كملنا زوج سوايع تاع هندسة الطرائق و mécanique و électrique، صونات باينة هادي. مور ما صونا خرجنا استراحه، عاود دخلنا. مور ما دخلنا، normalement حنا عندنا maths، بصح قبل ما تجي استاذه تاع ال maths كان دايرة ال retard شويه. جات واحد الحارسه ولا adjoint تحسب اندرتيكر، عندها فورما خير من روني كولمان. راك تشوفها فيها 2 مترات طول، عريضه، خشينه، تقول لك نضربك تخليها تضربك normal. اي حاجة الاولى اللي قالتها لنا، قالت لنا بلي شيرات ما كاش ماكياج. هنا قلت صحيح حنا رانا رابحين لها الملاحه. هي كنت تشوفها دايرة كيلو ماكياج في وجهها، شي كيلو هكا كيلو، تقول شيرات ما يديروش كيلو، تسمى التناقض عندها stonks direct. ايا باينه، مور ما كملنا هضره مع الحارسه، جات الاستاذة تاع ال maths، وكوي تدخل اي دخله، دخلت هذيك الدخلة تاع بوتين. شو قعدت في البيرو، الحاجة الأولى قالت لنا سلام سلام، أنا أستاذة الرياضيات، باينة بلي ما غاديش نقول اسمها. احنا عجبتنا شغل، فرحنا منا، قلنا دي أستاذة تعرف تقري، باين عليها أنتيك. هاي شدير شدير، توقع شدير. أنا غادي ندير لك هكا ربع إجابات كيما تاع من سيربح المليون. أيا وتوقع. والأربع إجابات اللي غادي نعطيهم لك هما: A قاعدة تهضر معانا، B عطتنا قائمة الأدوات، C خلتنا نهضرو، و D قاعدة تتكونيكتي. اي خمم في غرضك وجاوبني. وما عندناش هذيك تاع اتصال بصديق والهضره مع الجمهور، ما عندناش ميزانيه، فاهم؟ تما تريبوندي واللي تساعدك حطها. خممت صاي، والاجابة هي درت لنا تقويم تشخيصي. باينة parce que على هلا درت لنا تقويم تشخيصي، قلت لنا جبدوا ورقة مزدوجه. احنا بدينا نكتبوا في التقويم التشخيصي. وباش نفكركم، انا غير ديت العطله، غير قالوا بلي صاي العطلة جات غدوه من داك فورماطيت عقلي، درت لها هكا mise à jour التاليه، فورماطيتها صاي، ما كاش حتى حاجة في ال maths ماني عاقل عليها دروك. الاستاذ داك شو هكا بدات تكتب، بدات باغي دير speed run لل maths direct. مور ما كملت الساعة تاعها اللي فاتت بالبسيف، جاء استاذ واحد اخر، خرجت هي، باينة هذه. موراها جاء استاذ واحد اخر تاع ال physique، وباينه بلي دخل ديك الدخلة تاع بوتين. دخل تما حط روحه في البيرو، صح عكس الاستاذة تاع ال maths وراس ما يدير لنا تقويم تشخيصي، قعدنا نحلو في التمارين. لا زعما معاك، قاعد يهضر معانا صاي، هذا ما كان. تما هذا ما كان. انا ما رحتش عشية موراها parce que كنت كاره. الدخلة انا موقفيني نص ساعه، شفت هذيك النص ساعة اللي وقفتها مع الصباح، شو صاي هي اللي عياتني. موراها ما رحتش عشيه، رحت كملت رقاد وصاي. اي خوتي، هنا وصلنا la fin تاع الفيديو. ان شاء الله يكون الفيديو عجبكم. ما تنساش ديروا لنا j'aime و abonner. يعني بلي دير abonner صاحبي، نشوف فيك هو شو دروك دير abonner. ايوا صحيت، الله يحفظك، تيش يكون انت على بالك. ايا خوتي تهلا، نتلاقاو في فيديو جاي. هذا فيديو درتو غير خفيف هكا، حكاية تاع الدخلة منا باش نبين لكم بلي وليت برك. ايا من بعد نتلاقاو في فيديو جاي.